السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكل متتبعينا ومشتركي قناة المستر سفيان. فدائما أتمنى لكم أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. فإن شاء الله اليوم أحببت أن أشارك معكم طريقة تشغيل تطبيقات الدردشة الصوتية على الحاسوب. نعم، كيف يمكنني أن أقوم بتشغيل تطبيقات الدردشة الصوتية للحاسوب؟ وهناك العديد من التساؤلات تصلني بخصوص هذا الموضوع، وإن شاء الله في هذه الحلقة سنجيب على جميع التساؤلات والاستفسارات حول هذا الموضوع. كيف أستطيع أن أشغل تطبيقات الدردشة الصوتية على الحاسوب؟ فإن كنت أول مرة تشاهد هذه القناة أو قناة المستر سفيان، فلا تبخل علينا أخي المشاهد أو أختي المشاهدة بالاشتراك في القناة ودعمنا بزر لايك ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء، فهذا فضلا منك وليس أمرا. كي ندخل مباشرة في صلب الموضوع، كلنا نعرف أن نظام الأندرويد ليس هو نظام الويندوز، فتطبيقات الأندرويد لن تشتغل معك مباشرة على أنظمة الويندوز، لذلك لكل نظام لديه أساسيات خاصة به. فكي تستطيع أن تقوم بتشغيل تطبيقات الأندرويد على أنظمة الويندوز فيجب عليك أن تتوفر على محاكي. فما هو دور هذا المحاكي؟ المحاكي هو الذي يحاكي لنا أندرويد برامج وتطبيقات الأندرويد كي تشتغل على الحاسوب. كي نبسط الموضوع، فمثلا أنت عندك حاسوب، وذلك الحاسوب يجب أن يكون داخله هاتف كي تستطيع أن تشغل تطبيقات الأندرويد، لأن امتداد تطبيقات الأندرويد هو على صيغة الAPK، وامتداد صيغة الويندوز فهو امتداد على صيغة X. لذلك لا تستطيع أن تقوم بتشغيل أو تشغيل تطبيقات الأندرويد على الويندوز، لذلك يجب عليك أن تتوفر على محاكي يشغل لك هذه التطبيقات. وإن شاء الله في حلقتنا هذه سوف نتعرف على محاكي قوي جدا يستعمله بعض الأشخاص وبعض المبرمجين عندما يقومون ببرمجة تطبيقاتهم ببرامج مثل الأندرويد ستوديو ويريدون تجربة التطبيق، فيستعملون هذه المحاكاة كي يقوموا بتجربة التطبيق. فهناك العديد من المحاكين، لكن إن شاء الله في هذه الحلقة سنتعرف على محاكي البلوستاكس. نعم، محاكي قوي ويستطيع أن يشغل لنا تطبيقات وأي شيء على صيغة APK، يعني أي برنامج أندرويد نستطيع أن نشغله على الحاسوب. فكل ما يجب علينا أن ندخل مباشرة إلى متصفح جوجل، وندخل على جوجل ونبحث على اسم البلوستاكس، هكذا تكتب بلوستاكس، فهكذا تكتب بلوستاكس. ندخل على أول موقع، هنا يعطينا بلوستاكس 5 أول رابط، فكما تشاهد هذه هي صفحة البلوستاكس. نضغط هنا في الأعلى على داونلود بلوستاكس 4 هكذا، فمباشرة يبدأ التحميل عندنا هنا. فعندما نقوم بتحميله نضغط على انستول، ثم نقوم بتثبيت البرنامج. فأنا سبق لي وأن قمت بتثبيته، فهذه الأمور سهلة. تقوم بالضغط هنا على انستول وتضغط على ران تشغيل وتتبع الخطوات نيكست، ويتم تحميل البلوستاكس على حاسوب. هيا بنا نقوم بفتح البلوستاكس كي نتعرف على طريقة تحميل التطبيقات. فكما تشاهدون هذا هو برنامج البلوستاكس هنا في الأسفل. أضغط عليه كي أقوم بتجربته والدخول على متجر بلاي ستور كي أستطيع أن أقوم بتحميل تطبيقات الدردشات الصوتية. فأنتظر بعد الوقت حتى يقوم بتشغيل نفسه بنفسه.
لأنه يأخذ بعض الوقت. فكما تشاهدون هذا هو نظام الأندرويد أو نظام البلوستاكس الذي يتيح لنا تشغيل تطبيقات الأندرويد. فلما تقوم أنت بتحميله وتثبيته سيظهر عندك أول مرة تقوم بفتحه سيظهر عندك هكذا، وتقوم بالانتظار حتى يتم تشغيل البلوستاكس. يقول لك انتظر بعد الوقت. فننتظر حتى يتم التشغيل. فبعد اكتمال التحميل تظهر عندك هذه الواجهة هكذا. تقوم بالضغط هنا على مي جيمز هكذا، ثم هنا تدخل على متجر بلاي ستور. فيفتح عندك متجر بلاي ستور كأنك تملك هاتف داخل الويندوز. فكما تشاهدون هذا هو بلاي ستور، متجر بلاي ستور فتح عندنا بدون مشاكل، وهناك العديد من التطبيقات والبرامج نستطيع أن نحملها كأننا نملك هاتف. نقوم مثلا بكتابة فري فويس فري فويس روم، هكذا نكتب مثلا فري فويس روم. فهنا فتح عندي برنامج سأقوم بإمحائه هنا، سأمحي منه هنا حتى أستطيع أن أقوم بتحميل كل التطبيقات. فكما تشاهدون هذه هي التطبيقات ظهرت عندي، يعني اليوستار، ديدو، والسويتشات، افارتالك، وكا، لايت شات، ليومي. يعني اختار اي تطبيق اريد ان اقوم بتشغيله وتحميله. فمثلا ساختار لكم ان تطبيق سلفة هكذا، ساقوم بالضغط على انستول وانتظر حتى يتم التحميل. كما تشاهدون يتم التحميل كأنك تحمل على الهاتف عادي. سأوقف التسجيل حتى يتم التحميل وأقوم بالفتح كي لا يكون الفيديو طويل وممل. وبعد اكتمال عملية التحميل أضغط على Open أو فتح البرنامج، فيفتح عندي تطبيق سلفة عادي كأنني حملته على الهاتف. كما تشاهدون هنا تم إضافة أيقونة سلفة على سطح المكتب هنا في الأسفل، يعني أستطيع أن أضغط عليها أوتوماتيكيا يفتح عندي برنامج سلفة دون أن أقوم بفتح بلوستاكس، يعني يختصر علي أن أضغط على بلوستاكس. فعندما أضغط على هذه الأيقونة مباشرة يفتح البرنامج. أنتظر بعد الوقت لأن أول مرة أي تطبيق تقوم بتحميله يأخذ بعد الوقت. كما تشاهدون هذه صفحة الدخول لتطبيق سلفة،
أسجل الدخول بفيسبوك أو بجوجل. أنا سأسجل الدخول بحساب جوجل. فأنتظر حتى يقوم بالبحث عن حسابي. وكما تشاهدون مباشرة أدخل إلى التطبيق عادي كأنني أحمل على الهاتف. كما تشاهدون هذا حساب سبق لي وأن قمت بالتسجيل فيه في تطبيق سلفة مسبقا من الهاتف. يظهر عندي التطبيق عادي كأنني وهذه الغرف كما تشاهدون. أختار أي غرفة وأدخل إليها. مثلا أدخل إلى هذه الغرفة. كما تشاهدون أنا الآن داخل الغرفة. من أحلى شعب اليمنيين. إغلاق الصوت. فكما تشاهدون أنا داخل الغرفة، يعني كأنني في الهاتف كما سبق وأن قلت لكم. أقوم بالخروج. أظن أن الفكرة قد وصلت. فإذا أي تطبيق أريد أن أحمله فالطريقة سهلة. أقوم بتحميل محاكي البلوستاكس على الحاسوب، ثم أدخل على متجر بلاي ستور وأثبت عادي كأنني أملك هاتف داخل الحاسوب. أرجع مرة أخرى إلى بلاي ستور. فهناك العديد من التطبيقات. أستطيع أن أحمل أي تطبيق ليوستار ستار، أي تطبيق ماشي، تطبيق طلا، يعني أي تطبيق تيمشات، أي تطبيق أهلا، أي تطبيق أحمله ويشتغل عندي عادي كأنني أملك هاتف. فأتمنى أن تكون الرسالة قد وصلت وأستودعكم وأقول لكم دائما كان معكم المستر سفيان. سلام من الله عليكم.